بالنسبة للناس اللي تبعوا معنا مسلسل السرقة تراث جزائري، صحابونا سالينا، انتم راه يلاه بدينا. زيدكم هادي. لاعب جزائري بعد ما شاف فطور ملكي، نعم سيدي، فطور صباحي ملكي يتكون من اللوز والكركاع وال pistache والخيرات، نعم سيدي، ال dessert والمشروبات، نعم سيدي، والعواصر. السيد تبهض، بدا تيعمر وتيدير في جيبو، تيكيلو ويدير في جيبو. وهذا المصدر ماشي من عندنا، هذا من قناة البلاد ديالكم، باش ما تقولوش المغاربة تيتبلاو عليكم ولا مراقبينكم بديك الكاميرا. حتى الكاميرات راه مصورين العجب عندنا، ولكن باقي ما حطينا والو. هذه راه من القناة البلاد ديالكم، وشهد شاهد من اهلها. لاعب جزائري تيسرق اللوز والكركاع وال pistache وتيعمر في جيبو. شي دابا انا هذا ننصحوك، كنت نعرفو ننصحو قبل ما يدير داك الشيء، نقول يطلب السرباي، ما يطلبش من l'hôtel، يطلب السرباي وتيعمر له الخناشي وبالحلال، بخبار مول الشيء، السرباي ما غيسرقهاش، بالحلال يطلب السرباي، نعم سيدي، يجيب ليه داك الشيء وصلهم ليه حتى لبلاصتو، حتى ال chambre ديالو في l'hôtel. والله ينعل بوها قاعدة، اللي مولف شي حاجة راه مولفه، اللي مولف الدر راه مولفو، واللي مولف العفن واللي مولف السرقة راه مولفه. ولا في نظركم لقطاء التاريخ ولاد بيوت التسامح، كيفاش بغيتي يكونوا الاحفاد ديالهم دايرين؟ كيفاش بغيتي ولادهم يكونوا دايرين؟ يكونوا حتى هما اكثر منهم، بحالهم ولا اكثر منهم. احنا تنشوفوا النتائج، البلاد اللي مشاو ليها تيخنزوها. سبحان الله العظيم، الجمهور الوحيد اللي تيسعى في المغرب هنا واللي تيشكي واللي تيبكي واللي يدير الهراج هما نتوما. طفل الله ينعل بوها جوره. لو كان الكره ارضية في هذاك الشيء ديال القسمه، والله تنديروا ال reprise مع شي دولة في اسكندنافيا ولا في شرق اسيا ولا ما نعرف فين، نبعدوا منكم. ولكن هذا مرض الله ليا، مالي مالي.